السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. طبعا الفيديو ده عايز أتكلم فيه عن الفيزا في إندونيسيا. فأنا طولت ما اتكلمت عن الدراسة، الفيزا، السكن، المعيشة في إندونيسيا باللغة العربية. فالفيديو ده عايز أتكلم فيه عن الأشياء دي، أو بالأخص الفيزا في إندونيسيا، كيف تتحصل عليها، شروطها، وكيف تقدر تتحصل على الشروط بتاعت الفيزا دي. طبعا حاليا انا بعاني لانه رحلت من الحته اللي كنت ساكن فيها، فبعاني من الحته اللي اقدر اصور فيها، ما الاقي حته اصور فيها تكون كويسه. مشيت قبل شويه حته كده قريبه من الشارع الكبير، فكانت صعبه جدا جدا، صوت المواتر والسيارات كان عالي جدا. فقررت اجي الطريق ده لانه الطريق شويه هادي، يعني ما فيه جوطه وزحمه كثيره. فخلونا نتكلم عن الفيزا في اندونيسيا وكيف تتحصل عليها، وكيف تتحصل على الشروط دي بأي طريقة، لأنه في شروط صعبة جدا جدا ما تقدر تتحصل عليها بسهولة. هلو أدي، هلو أدي، هاي، bilang هاي. طيب يا جماعة، زي ما انتم عارفين الفيزا في اندونيسيا فتحت تقريبا لكل انواع الفيز، بقت فاتحة. لكن المشكلة اللي بتواجه كل الناس انه الفيزا ما يقدروا يطلعوها من السفارة. الفيزا حاليا اصبحت اونلاين. فمشكلة الفيزا الاونلاين انه حتى انت ما تقدر تعملها اونلاين براك. ليه؟ لانه حاليا شروط الفيزا، عفوا شكله الطريق ملان، الله يقطع بي جاي. لانه حاليا شروط الفيزا لازم يكون عندك سبونسر، لانه لما تيجي تعمل الفيزا في اشياء مطلوبة من السبونسر ده، لازم يقوم يدخلها في الويب سايت. بعدين الداتا بتاعتك انت كأجنبي عايز تاخد فيزا. وزي ما عارفين الحاجة الجميلة جدا جدا انه الحجر الصحي اتخفض من 5 ايام ل3 ايام. الحاجة دي بتخفض كمية كبيرة جدا من المصروفات اللي هتصرفها في الحجر الصحي، طبعا لانه الحجر الصحي مكلف جدا جدا. ف3 ايام بقى حاجة زي ما بقولوا ممتازة جدا. فحاليا مشكلتنا او المشكلة الكبيرة اللي هي الفيزا. حقوم اوريكم شروطها شنو وكيف تتحصل على الشروط الصعبة. فيها شروط صعبة، او بالاحرى شرط واحد صعب جدا جدا، في ناس كثير بيعانوا منه، سواء كانوا جايين سياحة او اذا كانوا جايين دراسة. فيمكن الشرط ده لانه انا درست هنا وطالب وكده، بالنسبة للي عايزين يجوا فيزا بتاع الطالب، فالحل اللي حديكم له ده حل مناسب جدا جدا. طيب حقوم اقرا لكم الشروط من التلفون طوالي واعقب عليها. اللي هي الشروط دي يعني خاصة للفيزا بتاعت الطالب، لكن متشابهة مع الشروط المطلوبة للفيز الأخرى، فيها تشابه جدا جدا كبير، ما عدا يمكن اختلافها بتختلف مع الفيزا اللي هي لما الشمل. فالفيزا دي فيها إضافات تانية، اللي هي مثلا زي صورة من الكتاب بتاع الزواج، أو الأشياء دي اللي هي لها علاقة بالزواج. فأقوم أقرأ لكم أو أحدد لكم الشروط دي بتاعت الستودنت فيزا، اللي هو الباسبورت كفر، معروف طبعا صورة من الباسبورت، وأكاونت بانك with balance at least $1500، يعني يكون عندك حساب فيه أقل حاجة $1500. الشرط الثالث PCR test result، معروف اللي هو التست بتاع الكورونا PCR. الشيء الرابع completed vaccination certificate، اللي هي شهادة الفاكسينيشن، أو اللي هي جرعة التطعيم بتاعت الكورونا. كويس. الشيء الخامس الستيتمنت ليتر، أو state that ready to make quarantine for 8 days as soon as arrive in Indonesia. طبعا
اللي هي ورقة بتاعت ستيتمنت، أو زي ما بقولوا خطاب، اسمه شنو بالعربي؟ خطاب ما هو نسيت والله اسمه. طيب خلونا نتذكره يا جماعة. خطاب إقرار إنك حتاخد الكارانتينا لفترة بتاعت 8 أيام في إندونيسيا. ده المكتوب طبعا هنا، لكن إندونيسيا خفضت كل الكلام ده ل3 أيام، وده تخفيض طبعا كبير جدا جدا، معروف سهل طبعا ما فيه مشكلة. طبعا كل الشروط اللي فاتت دي كلها زي ما بنقولوا شروط سهلة، وأغلب الناس عندهم، أو أغلب الناس اللي عايزين يسافروا أكيد متوفرة عندهم. فالشرط السادس أو آخر شرط اللي هو أصعب شرط، في ناس كثيرة بتسأل عنه، وفي ناس كثيرة محتارة إنهم كيف يقدروا يتحصلوا على الشرط ده عشان يقدروا يدخلوا إندونيسيا. طبعا بالنسبة للناس اللي عندهم انشورانس كارد سهل طبعا، خلاص انتهى الموضوع يعني. لكن بالنسبة للناس اللي ما عندهم انشورانس كارد يبقى مشكلة كبيرة، اللي هو كيف إنهم يطلعوا انترناشونال انشورانس كارد. بالنسبة للناس الرسميين اللي عايزين يطلعوا الانترناشونال انشورانس كارد مستطيعين بيقدروا، فدي حاجة زي ما بقولوا مريحة وسهلة، ورغم انها مكلفة، طبعا مكلفة الانشورانس كارد الانترناشونال مكلف جدا جدا، فاعتقد الطلاب صعب جدا جدا عليهم. لكن الحل شنو؟ الحل في انه تقوم تكتب ستيتمنت، اقرار نفس الستيتمنت بتاع الكارانتينا، تقوم تعمل اقرار بتاع ستيتمنت بتاع انك مسؤول من نفسك في حال حصلت اي مشكلة او مرضت او حصل لك اي حاجة عملية، اي حاجة انت المسؤول من نفسك، وانت اللي حتدفع الكلام ده. الخطاب ده حيكون في معاه زي ما بقولوا دمقة، نحن بنسميها دمقة، بعدين حاخدها لكم في الفيديو. دمقة تقوم تلصقها وتمضي عليها، فالحاجة دي مهمة جدا جدا لازم تعملها عشان تقدر تتحصل على زي ما بقولوا او تقدر تقدم للفيزا عن طريقه، لانه الانشورانس كارد او الانترناشونال انشورانس كارد مهمة جدا جدا ومن اهم الشروط المطلوبة. فاعتقد دي كل الشروط المطلوبة بالنسبة ل انك تتحصل على فيزا في اندونيسيا في الفترة الحالية دي. وزي ما قلت لكم الشرط الاخير هو اصعب شرط في الشروط دي. طبعا الشرط السادس اللي هو الانشورانس كارد، الحل بتاعه اللي هو الستيتمنت، الاقرار اللي مفترض انت تعمله ده، طبعا حل من عندي انا، لانه قبل كده حصلت لي مشكلة لما قدمت للماجستير، فكنت مضطر انه اعمل انشورانس كارد وانا كنت خارج اندونيسيا. فالحاجة اللي قدرت اعملها او الحل اللي ادوني له ناس الجامعة اللي هو تعمل اقرار بانك مسؤول عن نفسك في حال حصلت اي حاجة. لانه اذا قلت تعمل انشورانس كارد اندونيسي صعب جدا، لانه ما عندك اقامة وانت اصلا ما موجود في البلد، العالمي مكلف جدا جدا. فالاقرار ده طبعا حل زي ما بقولوا حل ممتاز جدا جدا. اتمنى اكون افدتكم بالفيديو ده، شكرا جزيلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.